السلام عليكم الاصدقاء، نتمنى نلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غنديرو تتم الفيديو السابق. كان سولني واحد السيد على الشكل ديالو وكيفاش كيخدم. في هذا الفيديو غادي نشرحوه اكثر ونوضحوه اكثر. Bloc secours كيجينا ربعة ديال البولات LED صغار، واحد جوج ثلاثة ربعة، كل بولة كضوي لنا 0.5، يعني بربعة بيهم يلا كيضويو لنا 2 ديال الواط. هذا الشكل ديالو. يعني كنركبوه في الحيط ولا في السقف encastré، كنبرونشيوه مع الضو، فيه واحد ال batterie صغير كيتسارجا اوتوماتيك، فاش كيتسارجا كيقطع، نهار اللي كيتقطع لنا الضو كيتشعل اوتوماتيك. المدة ديال الإضاءة ديالو ساعة واحدة. كتمشي مع هاد اللوحة ديال الإرشاد في حالات قدر الله وقع حريق ولا كان شي طوارئ كتبع هاد الممر هذا. نتمنى الشرح يكون الاعجاب ديالكم، وصلتكم المعلومة كما هي. ما تنساوش دائما الاشتراك في القناة و subscribe، خلينا شي تعليق يكون زوين. نشوفكم في فيديو قادم ان شاء الله.